me the most important. Please, this is one of the most important. 1.2 liter drippers, 2 liter dripper, 8 liter dripper. ده حاجه مهمه بالنسبه له. النقاط الاولانيه تصرفه حوالي 1.2 لتر في الساعه، النقاط الثانيه 2، النقاط الثالث 4 لتر في الساعه. 8. Okay. We give the same amount of water. The same amount of water. This just after giving the water, this 3 days later. الصوره فوق هو ادى نفس كميه الميه من خلال الثلاث نقاط دول، ودوت بعد ما ادى الميه على طول، والصوره اللي تحت بعد 3 ايام من الري. That black area there, the black area here, without oxygen. الحته اللي هي السوداء ديت في كل الاشكال ديت هي الحته اللي ما فيهاش اكسجين. Here you can see the slower you give water to the soil, the less oxygen problems you have. كل ما تدي الميه بتاعتك ببطء للتربه، كل ما يكون عندك كميه اكسجين كويسه، كل ما يكون عندك مشاكلك قليله. And it shows you that the slower I give water, the more my water moves to the side, the more it moves down than against the ones where I give fast water. وكل ما يكون النقاط بتاعك تصرفه قليل، كل ما انتشار الميه بتاعتك على الجوانب بيبقى احسن، كل ما انتشار الميه بتاعك بيبقى لاسفل احسن، كل ما يكون عندك اكسجين احسن. In South Africa, with our citrus, we are now at 0.5 liter per hour drippers. في جنوب افريقيا مع الموالح هم بيستخدموا نقاط نص لتر في الساعه. We try to give the whole day water, but slow. هم بيحاولوا يروي معظم اليوم، بس الميه ببطء، فبيستخدموا نقاط نص لتر. بيسلكها ازاي ولا ايه؟ بيسلكها ازاي؟ No sand, any soil. بيسلكها ازاي؟ Any soil. I worked for a farm in Saudi Arabia. بيقولوا بيسلكها ازاي؟ I had 3 blocks next to each other. The one block I had 1.6 liter per hour drippers. The other blocks I had 4 liter per hour drippers. The block with 1.6 liter, I give exactly the same water as for the 4 liter per hour drippers, but little more than double the time. Always, my production in the 1.6 liter per hour drippers better than the other blocks. هو عنده في السعوديه حوشتين، حوشه فيها نقاط 1.6، والحوشه الثانيه اللي فيها النقاط بتاعها 4 لتر في الساعه، وبيدي نفس كميه الميه، بس طبعا في الحوشه اللي هي النقاط بتاعها 1.6 بيبقى الوقت مضاعف، دايما بيبقى عنده كميه الانتاج في 1.6 اكبر بكتير من الأربعة لتر في الساعه، من الحوشه اللي فيها نقاط 4 لتر في الساعه. معلش سأل برضه حته احنا بتروي دلوقتي 1.6 لتر، قصدي سوري لتر في الساعه. انت عندك نسبه بخر وعندك ليتشنج، عندك غسالات، فين بقى الحاجات الميه ما بتنزلش تحت. الواحد 6 من 10 الميه ما بتنزلش تحت. الأربعة هي عمود الميه اللي هي بتغطي البخر ايفابوريشن. الحراره دي Evaporation. الكميه اللي هي نسبه يعني 1.5. What you must remember, on drip irrigation, the area that I have, that I will lost water to evaporation is this area.
شباب معلش الحته دي مهمه يا ريت تسمعها بعد اذنكم. هو السؤال كان على انه هو دلوقتي عن النقاط الاربعه لتر. الصوت ورا على فكره، مش الصوت ورا مصر. الصوت اللي جاي من ورا. هو كان السؤال على انه ان احنا كده في ميه، يعني النقاط اللي 1.6 بياخد وقت طويل، فالميه بتبقى معرضه على السطح وقت طويل فبتتبخر منها كميه كبيره. انما النقاط ال4 لتر وقت الري بيبقى قليل فالبخر بتاعه بيبقى قليل. هو اللي قال ان الحته اصلا اللي بيحصل لك فيها بخر حته قليله جدا، يعني ما نحطهاش في حسباننا. Look, I can keep you here till tonight, so ممكن نفضل هنا لغايه بالليل. This is soil water measurement instruments that I can use to help me to measure water content in the soil. دي الطرق اللي ممكن يعني احسب بيها او اكشف بيها على رطوبه التربه. The most important one on that whole slide is that one. احسن واحده او اهم واحده فيهم كلهم اللي هي الاولى، الحفره. Yes. If you don't look in the soil, you can have this, you can have this, you can have this. You will never irrigate correctly. انت ممكن يكون عندك معظم الاجهزه المتطوره ديت، بس اهم حاجه تعمل الحفره لان هي دي الحاجه المثاليه اللي هتوريك الميه في التربه شكلها ازاي. You must make a hole every or 2 times per week in a block. لازم تعمل حفره مرتين في الاسبوع في الحوشه، لكل حوشه. I was yesterday at a farm. The guy had nice bud break, everything, the early sweet was growing like this. I told him, when last you give water? No. The other day. I said, what's the other day? He said, the beginning of January. I said, you check the soil is wet? He said, yes, sir. We checked the soil is very wet. I said, okay, please make me an offer. Why you want offer? I said, I want to see if the soil is wet. That profile, he made me an offer this deep. That profile was dry from the top till the bottom. If you don't look in the soil, you will not know when to irrigate. هو امبارح كان في مزرعه فيها السويس، عنده التكليف بتاعه منتظم كويس جدا، طول المواد منتظمه، بيسال الناس انت رويتوا امتى؟ قالوا له احنا روينا يعني من فتره، يعني طب الفتره دي قد ايه؟ بيسالهم ما قالوش يعني، فطلع ان هو في شهر يناير او في اخر يناير، فقالوا لهم انتوا امتى عملتوا حفره؟ ما عملناش، فقالوا لهم اعملوا لي حفره، عملوا لي حفره حوالي بتاع مثلا متر، فهو بيكشف على الرطوبه في الحفره لان القطاع كله جاف. فبيقول لك ان من غير ما تعمل الحفره ازاي هتحدد هتروي امتى؟ لازم تعمل الحفره. This is very beautiful things to use and to help you. But the best thing to do irrigation scheduling, that thing. المعدات ديت كويسه وممكن تساعدك وحاجات كويسه ان ممكن نقتنعها يعني كفاشون، بس افضل طريقه ان احنا لا بديل عن الحفر. Okay, this is only when you look at the irrigation system, how to measure that irrigation system is giving the water that I want it to give and that the pressures everywhere is right. ده الطريقه اللي ممكن نتبين منها ان سيستم الري بتاعنا بيدي كميه الميه اللي انا عايز اديها بطريقه يعني فيها فعاليه، فيها طريقه كويسه. Okay. Let's say we irrigate these 2 blocks together. Then what you see here, all of these places I need to take the pressure
in this block and this block, and then I set the pressure right. لو هو بيروي المحبسين دول مع بعض هو محتاج يشوف الضغوط في نهايه الخراطيم وبعد كده يعدل الضغوط بتاعته. And please, I know there is some farms that use pressure compensated drippers. Don't let anyone tell you that a pressure compensated dripper can give right water at 0.5 bar. It's not true. The moment, sorry. Okay. بعض المزارع بيبقى عندهم اللي هو نقط من النوع اللي هو موظف ضغوط، فالناس يعني الناس بتقول ان ده نقط كويس، فهو طبعا ما بيقيس الضغوط ولا بيبص على الحاجات ديت، فلازم يتاكد من يعمل معايره للنقاط ويشوف كميه الميه ويشوف الضغوط، لان في الغالب الحاجات دي بتبقى يعني فيها كلام وما بيبقاش يعني ايه مظبوط شويه. Pressure compensated dripper, if the pressure go below 0.6 bar, it doesn't work anymore. لو النقاط ده الضغط وصل لتحت 6 من 10 تحت 6 من 10 ابار النقاط ده ما بيشتغلش بكفاءه. If you use GR, the pressure must be between 0.9 and 1.1 bar. If you cannot reach that, you will not get the right water and the fertilizer at the right لو places. بتستخدم SGR بيبقى الضغوط بتاعتك من 9 من 10 لحوالي 1.2 من 10 بار. And you don't only measure pressure, you also measure 10 to 15 drippers there, 10 to 15 drippers there, 10 to 15 here, 10 to 15 here. وبرضه ما بتقيس الضغوط بس، انت بتعاير من حوالي من 10 ل 15 نقاط من الناحيه دي وحوالي من 10 ل 15 نقاط من الناحيه دي. تشوف التصرف بتاعهم في الساعه قد ايه. And from the beginning of the riser till the end. من بدايه اللايزر لنهايته. Okay. Okay. This for me, if you don't learn anything today, only remember this. دوت بالنسبه لنا ما اتعلمناش حاجه النهارده، افتكروا بس الايه الشريحه دي. If you make a hole and it's dry here, it means your irrigation is too short. I don't get water deep enough. لو عملنا قطاع في التربه وشفنا ان الجزء السفلي من التربه جاف، معنى كده ان الري بتاعتنا قصيره. So it mustn't be 20 cubic meter, it must be 30 cubic meter. لو كنا بندي 20 متر مكعب لازم نزود نخليهم 30 متر مكعب. If you make a hole just before your next irrigation and it's dry here and here correct, it means your irrigation may be too long and the time between the irrigations too long. لو عملنا حفره قبل الري الجايه وشفنا ان الحته دي جافه، معنى كده ان الحته السطحيه جافه، معنى كده ان الري بتاعنا وقته طويل وكمان الفتره ما بين الريات طويل. If it looks like that, there right and here very very wet, you know it mustn't be 40 cubic meter, it must be 10 or 20 or 30 cubic meter. لو عملنا قطاع قبل الري برضه الجايه وشفنا ان الحته دي مبتله جدا، يبقى نقلل كميه ايه الري. Remember, عمق الحفره قد ايه؟ The depth of the حفرة where till the root stop. لغايه ما نلاقي الجذور بتاعتك انتهت. In Egypt, that's not longer, that's not deeper than 80 centimeters. في مصر في الغالب ما بتبقاش. Very few farms that have 1.5 meter. لا هو بيبقى مزارع قليله اللي ممكن العمق بيوصل مثلا كيلومتر لمتر ونص، لكن الغالبيه بيبقى من 60 ل 80 سنتيمتر. Okay. The last one is your irrigation too big. Not 40 cubic meter, but 20 cubic meter or 30 cubic meter. The other thing that I want to tell you,
easy to keep this area wet. Very difficult to keep this area wet. السهل ان احنا نخلي العمق هو الممتد. الصعب ان نخلي الجزء السطحي هو يعني اسهل ان نخلي العمق ممتد من نخلي السطح ممتد. Because the plant will use the water closest to its root system and the shortest way to the plant. So this area will always dry first, then here. الجزء اللي بيحصل له جفاف في التربه الجزء العلوي اللي هو في منطقه النزول، لان طبعا النزول بتمتص كميه الميه من هنا اللي هي حواليها، فبيبقى الحته دي بيحصل لها جفاف اسرع من الجزء اللي تحت. So an easy way of irrigating is short irrigation, long irrigation. So short irrigation, long irrigation. short, long. ان احنا نمشي ان نعمل ريه قصيره وبعد كده ريه قصيره وبعد كده ريه طويله. Okay.